السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله اليوم نتانتيريسا لواحد l'exercice qui est très important, donc toujours dans la notion ديال les fonctions ou les procédures, la programmation modulaire, tout ce que vous voulez, d'accord. Donc l'énoncé شنو هو؟ écrire un programme C qui affiche les carrés des éléments d'un tableau entier en utilisant les deux méthodes suivantes. Donc l'exercice الهدف ديالو هو اننا افيشيو لي كاري ديال لي زيليمون ديال واحد الاري، واحد لو طابلو ديالنا بواحد لي دو ميثود. الميثود الاولى خصنا نستعملوا واحد لا فونكسيون، لا بروميير فونكسيون se base sur une fonction qui est appelée affiche carré, qui prend en paramètre le tableau et affiche le carré de tous les éléments, d'accord. La méthode Chania, la deuxième, il utilise la fonction carré qui affiche le carré d'un entier entrée par paramètre. Donc الفونكسيون الاولى غادي نستعملو ندخلو في البارامتر ديالها واحد لو طابلو، داكوغ، ولكن الفونكسيون الثانيه خاصك تدخلها في البارامتر غير ان سول اونتي. نشوفو كيفاش غيكون هادشي، داكوغ. دونك كونسيرنون الاخوان الشباب، هاد لا فونكسيون ديال لافيشاج on disait toujours que pour les fonctions d'affichage, ils sont toujours de type void. Elles sont de type void parce qu'ils font que l'affichage. Ils ne retournent pas qu'ils retournent au lia walou. D'accord? Donc pas qu'ils retournent au lia walou. Donc on crée la première fonction, la racine affiche carré. D'accord? غادي نعطيوها كم بارامتر اللي كسيدي في الاول تاع واحد لو طابلو. دونك هاد لو طابلو غادي يكون دو تيب اونتي. ديما واحد القضيه يديروها في البال، ملي كنبغي نديكلاري واحد نعطيو واحد البارامتر طابلو في واحد لا فونكسيون سو بروغرام ديالي. بيان سور كنقولوا ان البروغرام مين هو لو بروغرام برينسيبال، وهاد لي فونكسيون اللي هنا راه هما لي سو بروغرام، داكوغ. هذا هو البروغرام وهادو لي سو بروغرام، داكوغ. سواء يمكن لكم تقولوا السو بروغرام ولا لا فونكسيون. نقولوا السو بروغرام ديالي باش نكونوا بلو بروفيسيونيل. باش كنبغي نكري واحد لو سو بروغرام، كنبغي نعطيه واحد لي بارامتر، واحد الراي، كنخليها الاخوان لاطاي ديالو خاويه باسكو جو سي با شحال غادي يقدر يدخل لي داك اليوزر، ولكن كنجي كنعطيه ضروري مؤكد نعطيه لاطاي. علاش؟ سورتو الا كنت غادي ندير واحد لو تريتمون وانا ما عارف شيء شحال ممكن تكون لاطاي اوبتيمال ديال هاد الراي ديالي، بقاش ملي غادي نجي غنبغي ندير الخدمه ديالي خصني باركوري الطابلو. باش افيشي خصو ضروري تباركورا بواحد لا بوكل، لا فاموز بوكل. نختار واحد لانديس اي، اي بيان سور غيمشي ليا من لا بروميير زيرو دو لانديس زيرو pour i allant de 0 jusqu'à i inférieur à quoi. Donc bien sûr il devrait être inférieur à une valeur qui va jouer le rôle de la taille optimale, soit inférieur ou égal à la taille moins 1 ou bien inférieur strictement à la taille. D'accord, on est bien d'accord. Alors dès que la taille هنا داكشي علاش محتم عليا انني ندخلها كون بارامتر. علاش ما درناش بحال هكا؟ بامكاني ندير بحال هكا، نعطيه كون بارامتر غير الراي ديالي ونجي لهنايا ونكتب ليه انت ان، داكوغ. ولكن الشباب هادشي غيكون كوم ديكلاراسيون دون فاريابل لوكال. دونك الا درت هاد لا ميثود هادي باش نشوف الراكورد واش كاين، اوكي تري بيان. كي درت هاد لا ميثود هادي غادي تكون هاد الان ديال لاطاي اوبتيمال ديكلاري اوطون كون فاريابل لوكال كي بريسيزامون بلوكيا فهاد السو بروغرام هذا، وغاديش نقدر نخدمها في البروغرام برينسيبال. بعباره اخرى ما غاديش يقدر اليوزر ديالي ملي غنخدم في البروغرام برينسيبال ما غاديش تكون عنده لا مان باش يدخل ليا واحد الاونطري بارامتر. داكشي علاش كنحيدها من هنايا وكندخلها كوم ان بارامتر اولا كوم ان ارغومون. تقدروا تلقاو في كتب اخرين ولا في ديكور اخرين لي زارغومون، داكوغ. دونك خاصني نديكلاريها هنايا، واش تقدروا تقولوا دو اي انفيريور ا انت ان. دونك سي لا ميم شوز. الوغ دونك الاخوان
حتى هادي من الاحسن نحيدو هاد الديكلاراسيون من هنا لحقاش غنحتاجو باركوريوها. دونك انتي ماشي مشكل. الوغ دونك اي بلاس بلاس كما قلت لكم الشباب خاص ضروري تكونوا عطيتو الان كوم ان بارامتر باش لوتيليزاتور هو اللي كيكون حر باش يدخل ليا الطابلو ديالي اللي كيسميو تدخل ليا لا طاي باركوريها حتى الان ان حاجه بغا. باغ اكزومبل بغي افيشي ليا واحد العدد من التلاميذ، جو سي با شحال داك العدد الاجمالي ديال التلاميذ، مثلا 520,000 تلميذ. دونك داك 520,000 راه هي العدد الاجمالي ديال التلاميذ، سي لو نومبر total ou bien la taille optimale du tableau que je vais utiliser, d'accord. Et voilà داكشي اش كنعطي كوم بارامتر باش كيبقى الحر كيبقى انا هاد اليوزر ولا هاد الكليون تيبقى حر يدخل ليا العدد اللي بغا. اوكي الوغ دونك هنا غنختاروا الطابلو ديالنا. واش غادي ندير؟ ندخل لا دون غنقول ليه شد ليا ديك تي دو اي affecter ليها T de quoi T de I à la puissance يمكن لكم ديروها بهذا الشكل هذا puissance دو. دونك حنا بغينا بيان سور غير الكاري ديالها، سواء كديروها الطريقه T à la puissance دو، سينو تقدروا ديروا T كي غوسو T فوا I. داكوغ يعني هادي كتستوكي فيها هادو بجوج قويش قوة الكتابة كندير بحال هكا على بيسونس. دونك هنا ستوكيت التريتمون ديالي. ابخي خاصني ندير لافيشاج، اسمحوا لي. الوغ دونك هنا خاصني ندير لافيشاج ديالي ساهل، خاصني نافيشي. دونك قلنا هاد لا فونكسيون هادي سي الي دو تيب فويد، دونك راه ما غادي ترتورني ليا والو، غير افيشي ليا. دونك الا جيت هاد البروغرام ميل ودرت باغ اكزومبل درت هاد افيش كار ياك كاري عطيتها مثلا واحد لو طابلو مثلا ديجا ديكلاريتو اللي هو جو سي با واحد انتر في، عطيتو مثلا واحد جو سي با واحد لاطاي اللي هي انت ان. دونك هنا غادي افيشي ليا ديريكتومون، غادي افيشي ليا هذاك الشيء اللي بغيت. داكوغ دونك الشباب هنايا غادي نحاولوا نديرو لافيشاج. دونك لافيشاج خصني نباسي فالور باغ فالور، يعني نحتاج لها بوكل فور اي تاني الون دو زيرو jusqu'à ce que ce i inférieur strictement à 1 i plus داكوغ. كنخرج كنملتبلي برينتف ندير واحد الطابولاسيون بوركوا با وندير واحد البورسون دي، ندير واحد لاسباس بحال هكا باش يتافيشا داكشي زويون عندك. و هنا غنافيشيو تي دو كوا تي دو جو في افيشي à chaque fois incrémenter les valeurs de bien sûr t de i اللي غنافيشي ستوكي فيها t de i au carré. داكوغ متفقين اوكي تري بيان. دونك هادي كرييت لا فونكسيون الاولى اللي كتخدم ليا بالاراي. داكوغ ابخي غنكريي الفويد اخرى اللي غتكون سميتها غير كاري بيان سور الا اوسي دو تيب فويد. شنو غيكون هذا كوم بارامتر؟ قالك سيدي حتما ما ندخل لها في البارامتر غير اونتي واحد، ما اراي ما كاركتر ما تلعبه، خصو يكون غير اونتي فالور. داكوغ دونك نختارو انتا. فوالا دونك ندخلو التريتمون ديالنا ونخدمو. ساشي بيان كو هاد لا ديكلاراسيون الاخوان اللي كندير هنا كتسمى ديكلاراسيون لوكال. دونك شنو هي ديكلاراسيون لوكال؟ سولا في دير ان هاد لي فاريابل اللي كنديكلاري هنايا واخا نعاود نكتبهم هما نيت هنايا راه ما تيكونش واحد التكرار، لقاش هاد لي فالور اللي كيديكلاراو هنا تيكونوا خاصين فقط بهاد لو سو بروغرام هذا. واخا ديكلاري هنا ان مينيسكول، ديكلاري هنا ان مينيسكول، ديكلاري هنا حتى هنا في المين ان مينيسكول، تيكونوا دي سو بروغرام
و تيتسموا دي فاريابل لوكو او لا لوكال. يعني حتى هنا الا جيت مثلا ودرت واحد انت اي راه ماشي مشكل، الكومبيلاتور تيفهم ان هذا راه سو بروغرام بوحدو وهذا سو بروغرام بوحدو، حيتاش كيشوف اننا ديكلارينا هنا شنو واحد الفانكشن فويد. اوكي دونك هذه سميتها من باب من جهه التعريف ديال لي فاريابل لوكو. بالنسبه لي فاريابل الاخوان جلوبال هي ملي تنكون ديكلاريت واحد الفاريابل ما هي في السوب بروغرام ما هي في المين برانسيب. يعني كنجي مثلا سواء كنخشيها هنايا سواء كنخشيها هنا، دونك كتكون برا السوب بروغرام وبرا البروغرام برانسيب. مثلا انت ا الوغ دونك هاد انت ا كتكون محتمه عليا، خاصك تخدمها هنا، تقدر تخدمها هنا وتقدر تخدمها هنا، بحال قلتي كتعمل بها على هادو كاملين، كتسمى فاريابل جلوبال، تقدر تستخدمها هنا وهنا وهنا وهنا، كتكون لا ميم فاريابل كتعاود. دونك هادي غير من باب التذكير ومن باب الشرح. الوغ هنا الاخوان قلنا الكاري ديال ا، دونك الكاري ديال ا ساهل، نشدو ا نستوكيو فيه ا على بويسونس دو. واش غادي ندير ابخي؟ برينتف ندير شي اللي ندير واحد الطابيلاسيون بوركوا با بورسون دي فيرغول ا. دونك هنا راني شنو درت الكاري ديالها وافيشيت الكاري ديالها. دونك elle ne retourne rien, elle va faire que l'affichage, elle ne tourne rien, elle va faire que l'affichage. دونك تنجي البروغرام برينسيبال ديالي وكنعيط لهاد لي فونكسيون. الوغ دونك هنا سيدي ديما فاش كنجي لهاد البروغرام برينسيبال خاصني نجي لهاد لي بارامتر هادو. شنو درت؟ احتاجيت بارامتر تي واحتاجيت بارامتر ان. دونك راه اليوزر ديالي خصو يدخل هادو، وتنجي وتنقول ليه راه حنا محتاجين واحد طابلو وغنتعمد وغنكتب ليه تي نفس الفاريابل اللي درت هنا باش ما تغلطوش. ماشي ضروري خصك دير في ولا ار ولا جو سي با، تقدر تخدم لا ميم فاريابل تي، لحقاش هذا فاريابل لوكال وهذا حاجه اخرى. هنايا غنسميوها باغ اكزومبل نسميوها تي، سميوها تي ماشي مشكل. داكوغ الوغ دونك تا خويا شي سميه اخرى باش ما نتلفوش الشباب. دونك سميها مثلا داكوغ الوغ بي دو 10 مثلا، وغنحتاج واحد لاطاي اوبتيمال اللي هي انت ان. لحقاش لحقاش انا كيحتاج ليا لاطاي صافي. حيد ليا هادي. الوغ دونك اسيدي غنقول ليه تو دابور دخل ليا دوك لي فالور. دونك برينتف اونطري دو طابلو. يمكن لكم ديروا كونترول سيزي، يمكن لكم لا. دونك حنا معندناش بزاف ديال لي زوتيليزاتور، ماشي مشكل في هاد الحالة هادي. سكان اف دونك نقراو ديك الفالور اللي هي سي تان اونتي اللي دو تيب اونتي باش ال ياك ونخرج. دونك شنقول لي في هاد الحالة فوق. دونك هنا الاخوان غادي نافيشي الاري ديالي. يمكن لكم تافيشي، ولكن تو دابور خصو يعمر هادشي داكوغ. خصو يعمر الطابلو في الاول. دونك كتبوا واحد الميساج ديما كتبغي بحال هادي دير واحد ليكزارسيس يكون سميتو كتطاق ديطاي بزاف ماشي مشكل. دونك بليسي ماشي مشكل في هاد الحالة. الوغ دونك بليسي الطابلو فور اي. دونك خصك ديكلارا هنا فين هنا انت اي ياك. الوغ فور اي هاك غندوزو حتى لاخر حاجة اللي هي اللي دخل اليوزر ان اي بلاس بلاس برينتف
la case T2 %T ياك %T هكا. C'est pas ça. Donc le %T qu'il va nous lire, c'est de I. D'accord. Après, c'est point virgule. J'ai oublié ici un 0. Je vais le mettre. Voilà. 0. C'est pas comme ça. C'est comme ça. D'accord. Ok. Ainsi dit, j'aurais besoin d'un scanner. Scanner va scanner chaque valeur %T. On va dire un commercial. T de quoi? T2. Voilà. Alors donc هنختار B هنختار باش B عادي الانسان يتلف ماشي مشكل. دونك يمكن لنا نكتبو ليه بحال هكا ونكتبو له هنايا لي فالور sont valeur normale de source بحال هكا وينقص السطر ويدير لنا الخدمة ديالو. دونك نكتبو له printf هكا باش ينقص السطر. و هنايا سيدي ce que j'aurai besoin de faire c'est juste l'affichage. donc غنديرو غير l'affichage. donc l'affichage ديال كل حاجة. donc l'affichage ديال كل حاجة. alors donc خاصني ندير نحيد هادشي هذا ندير لي سيدي printf %T T de quoi pardon P de I pour passer sur chaque valeur le P de I. donc là vos valeurs normales sont deux sources يعني ما درناش ليهم puissance. après ملي غادي نبغي ندير la puissance ساهله. فاش غادي ندير la puissance ساهله عندي سيدي لا فونكسيون الاولى ديجا خدمتها بالاري. دونك اش غادي ندير ما فيش عرفتي غير واحد لو ميساج في الطريق بلاتي هكا printf vos valeurs tableau puissance de 100. yeah. donc haka bien. après ranger je vais faire appel juste là de la fonction هذه. d'accord. donc là كيف ما كتشوفوا معايا ملي كرينا هاد لا فونكسيون كي ديجا بريديفيني ما عليا الا نشد كما انزلت كيف ما درتها نعيط ليها هنايا. ساشي بيان كو خاصني نعيط ليها سولون لي فاريابل اللي استعملت هنا. واش هاد لي فاريابل اللي استعملت هنا خاصين فقط بهاد لو سو بروغرام ولكن كيعاونوني باش انني نخدم هاد لي فاريابل اللي كاينين لوكو تا هما هنايا او نعيط لهم. دونك هنا غادي نحط بي وهنا غادي نحط شنو نحط الشباب هاك صافي. دونك هاك ابخي اش غنحتاج ندير غنخدم قال لك اسيدي بدو ميثود. قال لك اسيدي خدمها ليا بلي دو ميثود. الميثود الاولى بهاد الفونكسيون الاولى الميثود الثانيه الفونكسيون الثانيه شنو هي كتخدم غير كتدخل غير لونتي كتقرا لك غير لونتي. يعني اش غادي دير غادي تهز هاد الفونكسيون ديال لافيشاج ياك وغتقول ليه هنايا printf غتكتب ليه سيدي لو ميساج. هزو هاد الميساج هادي كما كونوا شويه ذكياء خفافين باش ما تاخدش الوقت بزاف. فوالا
Voilà, vos valeurs de tableau en puissance 2. En puissance 2. اكتبوا لي هنا مثلا méthode 1. وهنا اكتبوا méthode 2. D'accord, méthode 2. Très bien. Alors la méthode 2 شنو هي؟ دونك vu انني هنايا خدمت قريت غير دي زونتي ياك. الوغ دونك vu انني قريت غير دي زونتي، اشنو غادي ندير في هذه الحاله؟ غادي نخدم واحد الاراي، غنخدم نقرا كل فالور مانيوالمون، يعني غادي نقراها بهاد الطريقه هذه ديال الطريقه هذه. صوف كو هنايا يعني تقدروا هاد لي زاكورات تشيدوهم ماشي مشكل، ولكن هنا غادي نعيطوا على لا فونكسيون كاري، وغادي نعطيوها كوم بارامتر. شنو نعطيوها كوم بارامتر لونتي ديالي اللي هو شنو خاصك تعطيها سيتي غير اونتي واحد. دونك هاد لونتي اللي غادي نقرا انا كان باركوري من الون دو 0 حتى ل 1. دونك انا نعطيها سيدي اي، دونك نجربوها شوفوا شنو غتعطينا. نورمالمون خصو يبرانتي ليا لحقاش حنا نديرو في الكاري كنعطيها انت اب وكيجي كيبرانتي ليا داكشي اللي في الكاري. دونك حتى هنايا غيبرانتي ليا الكاري ديال كل حاجه من 0 حتى ل 1. سكو جاي écrit سي لوجيك. كومباريو هادشي هذا الشباب نشوفو واش غيخدم مزيان. الوغ شنو يكون شي غلط شي فيرغول شي بورسونتاج شي حاجه ماشي مشكل. سينا واحد بروميير ايرور اللي هي انت اي. دونك اش قالك هنايا فوالا. دونك فاش كنت كنشرح لكم نسيت من هاد الانت double déclaration. Vous avez raison, monsieur le compilateur. Voilà, ماشي مشكل. عيدوهم لهنا. Après, not previous definition of N. Donc, هادي تقريبا كتعود على الثانية حتى هي ماشي مشكل. واش قالك اسيدي before؟ اش قالك؟ expect scanf. C'est pas besoin de scanf باش نشوف لك اسيدي في كاين الغلط. وي هنا في كاين الغلط فيرغول ماشي مشكل. تنبداو نشرحوها نبداو نشوفو في البلان الاخر. هادي حتى هي شنو لا هنا كاين حتى غلط. بورسون ديال ماشي هادشي بالكدا راه وي عرفنا ستانوتي. دونك نقراو نشوفو واش صحيح هادشي. فوالا صحيح. ندخل عطيو بتيمون دو طابلو ندخلو مثلا واحد 4 ديال لوست. اوكي نقولوا لي مثلا بغينا 4 ديال لي فالور. رومبليسي لو طابلو بي دو 1 مثلا بغيت فيها 2. بي ديال 1 يكون فيه 4 والتالي يكون فيه 3. دونك الاخر يكون فيه شنو 5. فوالا دونك كيف ما كتشوفوا معايا هنايا فو فالور نورمال دو سورس 2 4 3 5. علاش هنايا دار لها الطريقه هكا؟ لحقاش نسينا ما نكتبو على فيشاج. حنا ما درناش ديفلوبي بزاف بحال هاد الطريقه هادي. داكوغ دونك نورمالمون خصو ماشي مشكل. دونك نشوفو هادشي كيفاش داير. الوغ دونك سيدي لو فالور نورمال 100 يمكن لي افيشا بديك الطريقه الذكيه. 3 طابيولاسيون ساهله ماشي شي حاجه. 3 طابيولاسيون كيجي لهنا كيديرها فوالا.
دونك بغيت اسيدي انايا لاطاي تكون فيها 4 كيف ما قلنا. لا فالور الاولى 2 والثانيه لا فالور ديال 3 والثالثه لا فالور ديال 4 والاخرى سيدي لا فالور دو 5. الوغ فوالا دونك لي فالور نورمال سون دونك هما 2 3 4 5 هما لي فالور تيافيشيهم ليا. بغا تيقول ليا vos valeurs de tableau de puissance يعني اجي دير ليا لا puissance valeur de puissance méthode 2 كاين شي مشكل كاين شي غلط الشباب. الوغ فين كاين المشكل؟ دونك كيما قلت لكم الاخوان راه البروغرام راه خدام مزيان. دونك لي ضربه اللي كنا درنا هي هاد الكاري. دونك في الكاري كنت عطيتها غير اي دوكو مشيت غلطت مع هادي ديال الكاري ديال انك خاصك تعطيها غير ان سول اونتي، ولكن ملي حنا كنباركوريو بالفور راه كل اونتي مخزن في البي دو اي ماشي هو اي هو اي، ولكن راه الاي راه كيلعب الدور غير ديال لومبلاسمون. الا لاحظتيو معايا من الزيرو حتى الان راه غير لومبلاسمون ديال التموضع ولا البوزيسيونمون ديال كل كاس ميموار، ولكن ديك الكونتوني ديال الكاز ميموار راه هو البي دو اي. داكوغ دونك انت باش دير الكاري ديال كل حاجه خصك دير ليه بي دو اي. داكوغ وهاد لا فونكسيون اللي سميتها كاري كدير ليا الكاري ديال كل اونتي. تري بيان هانتوما شفتو معايا درت انا واحد تيست صغير. دونك قلنا اوتخي لاطاي اوبتيمال ديال الطابلو. دونك هاد لاطاي اوبتيمال نسميوه مثلا 4 وبليسي لو طابلو نعطيه مثلا 1 2 3 4. تقول لي فو فالور نورمال دو سورس هي 1 2 3 4. دونك فو فالور دو طابلو دو بويسونس 2 سون دونك هي 1 لا بويسونس 2 هي 1 2 او كاري هي 4 3 او كاري 9 4 او كاري هي 16. عاوتاني كنشطط لي فالور هادو كنعاود ندير لهم الكاري ديالهم. 1 كاري هي 1 4 كاري 16 9 كاري 81 16 كاري هي 256. قلتلكم تخدموا هاد لا ميثود هادي. دونك حتى في لي انستركسيون راه بدلت ما خليتش ديك الشابو في الكاري حيدتها درت ليه التعليمه ديال ا في الأ تيست. سينو يمكن لكم تخدموا في البيبليوتيك mat.h تخدموا لانستركسيون با اللي كدير لكم لا بويسونس. دونك الا جيتي قلتي لي خدم لي ستوكي لي لا بويسونس ديال داكشي كاري انا عليك الا تكتب با تكتب لي بروميير فالور اللي غدير لها البويسونس اللي هي تي دو كوا اللي هي تي دو اي فيرغول لا بويسونس ديال شحال بغيتي ديال 2 بنفس الشكل. هنايا غادي تشد هذيك الأ غتستوكي فيها الباور ديال أ فيرغول البويسونس اللي بغيتي شحال. اوكي دونك هاد لا فونكسيون كتلقاوها في البيبليوتيك mat.h. الا كومبيلينا نلقاو لا ميم شوز كومبيليو. دونك حتى جينا 4 ديال الاشخاص 1 2 3 4 داكوغ هانتوما لا ميم فالور. دونك 1 4 9 16 ندير هادشي و مرة اخرى عاوتاني كيدير ليا الكاري ديال هادشي الاخر. دونك كيف ما شفتو معايا راه التمرين صحيح. تهلاو ليا فراسكم متنساو الجيم وابونيو وبارطاجيو هادشي باش يوصل المحتوى لكل واحد بغا يستافد. وتهلاو ليا فراسكم.